انت من الناس اللي تزوجت، اللي صارت عندها baby، اللي كل شيء ما سوت؟ انا كل شيء صار بحياتي. كلهن جربتهن. كلهن؟ اي. شنو؟ يعني تزوجت، صار عندي اطفال وانفصلت. اثنين؟ الله يحفظهم. حبيبي تسلم. شوفي، دائما امي تقول لي، امي كل نقطة نهاية جد ما تكون مؤلمة فهي بداية الحياة، انت ما تدرين. اكيد طبعا، صح طبعا، بدينا والحمد لله. ونرجع نوقف على حيلنا ونرجع نأسس حياة ونرجع نمشي، ايا كان منو خطأ بهذه العلاقة، خلاص. طبعا. انطوت. اكيد. زينها. وبشين صفحة وراحت وانطوت، اي. انا دائما اقول بنات، يعني لا تكونون مأيسات. لا بالعكس، انا يعني بصراحة يعني اكو هواية ما يحب ان يحكي بهذا الموضوع، اقول لك يعني ما مرتبطة او اصلا ما متزوجه، بس انا بالعكس من احد يعني يسالني يعني قبل احكي. طبيعي، هاي حياتي اني، هاي صفحتي انا. انا يعني وراها انجزت هواي شغلات. انا هذا اللي احبه بالمرأة، انه هي من تنكسر.